الو. oui نعم. Oui اختي، ياك مليحه؟ لاباس؟ لا باس الحمد لله. شكون انتي يا اختي؟ نرجس. شكون نرجس؟ l'essentiel اختي، حبيت نسقسيك الا حبيتي bien sûr. نعم تفضلي. اختي، هذا numéro التليفون ديالك؟ اه تاعي. الله يبارك. حبيت نقول لك باللي هذا ال numéro كان عندي. كنت فاتحة به ال profil ديالي. ياك. وانا واش نقدر ندير؟ دقيقة، ما تقلقيش. ايا كي عندي بزاف هكذا ما استعملتش هذا ال numéro، كوباوها لي وعطوها لك اللي كنتي والله ما تستاهلي ال numéro هذا. حبيت نقول لك سما راني حابة ن récupérer ال profil ديالي، كي معايا؟ اه هاني نسمع. حبيت نقول لك سما دوك يلحقك واحد الكود هكذا et tout، بعتيهولي. ما فهمتش، وين يلحقني؟ الحق عندك في ال poste ديالك هذا. اه d'accord. معليش اختي. ايه معليش. اختي، حبيت نقول لك حاجه. ايه قولي لي. حبيتك شغل ديري لي واحد recherche هكذا في الفيسبوك ديالي، est-ce que حبيت نتاكد est-ce que ال profil ديالي مازال عايش هكذا et tout، ما ماتش. بس انت واش ديري بال profil تاعك؟ شوفي est-ce que ال profil تاعي مازال، واش باك؟ ما عنديش connexion دوكا. من l'essentiel ومن بعد rechercher حزوطه نرجس. قولي لها راكي، قولها خلاص الاخت راكي في على كاميرا المباشر. خفيه على المباشر من برنامج يعني كوفي تايم، انا نطلع عليكم عبر قناة الشروق، والمشاكس اللي راهو معنا حاضر دار لك يعني كاميرا خفيه على المباشر على الهواء الطلق في برنامج كوفي تايم من استديو كوفي تايم. ربي. تحياتنا لك.